شاشة نحيفة وبتقنيات الأوليد متطورة وتقدم جودة صورة عالية واستجابة عالية في الألعاب. هذه شاشة سوني الجديدة سوني A95K، خلونا نتعرف عليها سوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف، واليوم مراجعة لشاشة سوني ال A95K الجديدة. أكيد لازم أوضح أنه لها مزايا ولها سعر عالي، فبالتالي هالسعر يستاهل هالشاشة أو لا؟ والملخص أبدأ فيه دائما مع الفيديو وأقول له الإيجابيات لهالشاشة إنها من نوع ال QD OLED، وهالنوع يقدم ألوان وسطوع أفضل من شاشات ال OLED الاعتيادية. زمن الاستجابة أيضا ممتاز، وتدعم هالشاشة تردد ال 120 هرتز وال 4K وال VRR، وتعتبر أحد خيارات السنة هذه في الألعاب من الحين أعطيكم إياها. بس أكيد الحلو ما يكمل، وفي أشياء تمنيتها تكون أفضل، فما تدعم الدولبي فيجن مع 120 هرتز، وكمان مو كل المنافذ HDMI 2.1، بس منفذين من أصل المنافذ اللي موجودة. فالحين خلونا نروح للتفاصيل، وقبل وش رأيكم؟ إذا يعجبكم الملخص والاختصار دائما تابعوا، وأول بأول يجيكم كل شيء جديد. خلينا أروح بسم الله على تفاصيل هذه الشاشة. السوني A95K شاشة QD OLED من نوع جديد من لوح ال OLED، ويتميز بأنه يعطي سطوع أعلى بفارق وتدرج ألوان أفضل وأكثر بكثير مقارنة بلوحة ال OLED الاعتيادية. الشاشة برضو تدعم دقة ال 4K وال 120 هرتز، وتدعم تقنيات الصورة ال HDR والدولبي فيجن، ولكن لازم المحتوى يدعم هالأمر، وكمان تقنية الصوت الدولبي اتمس مدعومة وترجع للمحتوى نفسه. الحين من ناحية التصميم، الشاشة كالعادة من سوني فجاية نحيفة جدا، وتجي بقاعدة عريضة تعطي خيارين في التركيب. الخيار الأول أنها تتركب في الجهة الأمامية، وهنا راح تكون مناسبة لو كانت الشاشة بتلصق على الجدار. الخيار الثاني هي أنها تركب على الجهة الخلفية، وهنا راح تكون مناسبة أكثر على الطاولات. بما أن الشاشة QD OLED راح تقدم عمق سواد وتباين عالي جدا بدون تسريب في الإضاءة، وزي ما ذكرت تحسنت وصارت أفضل هالتقنية، وبشكل عام هذا اللي يميز شاشات الأولد من أول، لأنه البكسلات إضاءتها ذاتية من نفسها، يعني راح تضيء بحسب المشهد والظروف، بعكس باقي أنواع الشاشات واللي تجي بإضاءة خلفية منفصلة عن البكسلات، وهذا الشيء راح يسبب تسريب إضاءة ولو كان بسيط بس يبان بالمشاهد المظلمة. من مزايا شاشة ال QD OLED انها تقلل انعكاس الاضاءة، هذا الشيء راح يزيد من سطوع وتباين الالوان في الظروف النهارية. برضو تعطي زاوية رؤية اكبر مقارنة بشاشات الأولد القياسية، وكمان الشاشة تمتلك معالج الكوجنيتيف بروسيسور XR، شفناه في شاشات السنة الماضية. المعالج هذا يقدم تقنية الذكاء الإدراكي اللي يقرأ البيانات ويحللها بنفسه، وهالأمر بنفس الطريقة اللي يسويها مخ الإنسان على أساس يعني، وتحلل مئات آلاف من العناصر اللي تشكل الصورة خلال ثانية. والأمر هذا كله بينتج صورة فيها نقاء عالي وجمال ألوان قريب مرة للطبيعية. كمان الكوجنيتيف بروسيسور XR يدعم تقنية اسمها ال XR OLED Contrast Pro، اللي تضبط السطوع من خلال تحليل المشهد بنفس الطريقة اللي يشوفها يعني أو تشابه عين الإنسان. ما أحب لما يجي واحد يقول لي هذه تسوي زي الإنسان، لا ما تجي خلق الله غير سبحانه وتعالى. أيضا التقنية هذه تقدم سواد وسطوع عالي. برضو سوني تقول إنه التقنية من لوحة ال QD OLED زادت السطوع بنسبة 200% مقارنة بشاشات الأولد القياسية العادية. المعالج أيضا يدعم ميزة الإكسار كولر، تساهم في تحليل الصورة لإعطاء ألوان طبيعية مشبعة وواقعية أيضا، وكمان يدعم تقنية الإكسار تراي لومينس ماكس اللي راح تقدم ألوان واسعة النطاق ويعيد إنتاج الظلال والأشكال الطبيعية لتقديم أفضل جودة صورة ممكنة. برضو المعالج يدعم تقنية الإكسار موشن اللي راح تقدم نعومة وسلاسة عالية في الصور حتى في المشاهد السريعة. الحين أروح لأشياء ثانية موجودة في الشاشة زي ميزة رفع الدقة اللي هي ال XR 4K Upscaling. الميزة هذه تساهم في رفع دقة المحتوى وتحسينه، وتعيد إنتاج التفاصيل المفقودة لتقديم أفضل جودة صورة ممكنة على دقة ال 4K. هذا الأمر صار مرة ممتاز على الشاشات الكبيرة، لأنه أحيانا المحتوى اللي موجود مو مرة كويس بالدقة، فالشاشة تقوم بمهمة رفع الدقة حقته من خلال المعالجة والذكاء الاصطناعي أحيانا. المهم بعد التجربة ميزة رفع الدقة أعطت نتائج ممتازة على دقة الفول اتش دي وتقريبا أكثر التفاصيل موجودة، بس مع دقة ال 720p أعطت نتائج جيدة، وفقدان الجودة كان بسيط وما يأثر أثناء المشاهدة حقة المحتوى.
الشاشة أيضا تدعم تقنية اسمها HDR10. التقنية هذه تسمعها كثير في الجوالات وأيضا في الشاشات. هذه حتعطي ألوان أفضل وتباين وإضاءة عالية مع المحتوى المدعوم. وزي ما ذكرت بداية الفيديو أنها تدعم الدولبي فيجن. هذه التقنية زي HDR10 لكن أفضل لأنها تدعم حتى 1000 نتس كمستوى سطوع. الشاشة كمان تدعم ميزة اسمها HLG اللي تعتبر نوع من أنواع HDR ويتستخدم في الألعاب. تدعم ايضا ميزه الاوتو اتش دي ار تون مابينج، يعني كانها تضبط مساله الاتش دي ار وتخطيطه على المشهد. الميزه هذه تشتغل مع البلاي ستيشن 5 وراح تعطي افضل اعدادات الاتش دي ار بحسب اللعبه اللي تدعمها الامر. السوني A95K عندها منفذين HDMI 2.1 وهم اللي راح يمكنوكم من تشغيل تردد ال 120 هرتز على دقة ال 4K، وراح يمكنوكم برضو من تشغيل تقنية ال VRR اللي توازن الإطارات مع تردد الشاشة لحل مشكلة التعرجات والتقطيع. وكمان ترى فيها منافذ ثانية اللي هو منفذين آخرين بس ما فيهم هالدعم لل 2.1. الشاشة كمان تدعم ميزة ال ALLM وتعني Auto Low Latency Mode. الميزة هذه راح تتعرف على جهاز الألعاب تلقائيا وفي نفس الوقت تقفل عمليات معالجة الصورة لتحسين مدة الاستجابة في الألعاب. طيب ليش؟ والتقنيات اللي تكلمت عليها، معالجة التقنيات اللي تكلمت عليها تاخذ وقت، أجزاء من الثانية، قد تؤثر على بعض أنواع اللاعبين والألعاب اللي هم يتحمسوا فيها وما يبون أي لحظة تفوتهم، عشان كذا سووا هالتقنية. الحين أيضا الشاشة تتعرف تلقائيا على جهاز البلاي ستيشن 5 وبعد التجربة اشتغل بكفاءة عالية مع تفعيل ال VRR وال 120 هرتز، ومدة التأخر كانت شبه معدومة وبصراحة تعتبر استجابة سريعة. نفس الشيء ينطبق على جهاز الاكس بوكس سيريس 6 اللي قدم تجربة ممتازة، ولكن هنا لاحظنا ان الدولبي فيجن ما يشتغل على الفي ار ار وال 120 هرتز، واتمنى مع التحديثات هالامر يكون مدعوم لانه ممكن يكون مع التحديثات. الشاشة تدعم تشغيل الوصلات الخارجية عن طريق ذواكر اليو اس بي، تدعم صيغ الام كي في الام بي 4، ولكن اذا راح تشغلوها بترجمة يحتاج تثبتوا تطبيق الفي ال سي على نفس الشاشة من خلال المتجر. واكيد ما دام تكلمت على تثبيت تطبيقات، ترى الشاشه بنظام جوجل تي في، هذا سهل في الاستخدام، غني عن التعريف، يوفر كميه كبيره من التطبيقات زي تطبيقات مشاهده المحتوى المختلفه وايضا تطبيقات اخرى للتواصل وبعض الالعاب. النظام التشغيلي يدعم امكانيه تخصيص الالوان حقت الصوره بشكل يدوي بحسب رغبتكم، ويوفر مجموعه اوضاع مسبقه للالوان. برضو الشاشه توفر مجموعه انماط لحمايه الطاقه. الحين لو تكلمنا على ال A95K فهي تدعم ميزة الاير بلاي، واللي راح تمكنكم من مشاركة محتواكم على الشاشة لو كان عندكم ايفون، ايباد، ماك بوك. وهنا نعرف التقنية تساندكم ولكن لازم على نفس الواي فاي وامور اخرى وترتيبات لي بعض الاحيان مو دائما. اوكي. ايضا تدعم امكانية بث المحتوى الجوالات الاندرويد. الشاشة يجي معها في الصندوق البرافيا كام، هي كاميرا تتركب في منتصف الشاشة وراح تمكنكم من أشياء كثيرة زي إجراء المكالمات حقت الفيديو، تضبيط السطوع والألوان والصوت بحسب مكان جلستكم أو بحسب إضاءة الغرفة. برضو تدعم ميزة الإيماءات وتوفير الطاقة في حال أنها استشعرت أنه ما في أحد موجود في الغرفة، ولازم تتأكدوا من وجود الكاميرا في حال أنكم شريتوا إحدى الشاشات وتعرفوا أنها موجودة في الباقة أو لا. ولازم أوضح أنه في كثير تحديثات أيضا من اللي ذكرتها وأشياء أخرى بتيجي بتحديثات لاحقا من نفس شركة سوني. أجي الحين للصوت. فالشاشة فيها دولبي اتم وتمتلك 4 سماعات، سماعتين 20 واط وسماعتين 10 واط، وكلهم بنظام الأكوستيك سيرفيس أوديو بلس اللي يخلي الصوت كأنه طالع من منتصف الشاشة وتوزيعه يكون بشكل دقيق أثناء مشاهدة المحتوى. برضو السماعات تجي بتقنية اللارج اكتويتر فايبريت واللي راح تعطي صوت قوي باهتزاز بجهير عالي وبرضو صوت يكون قريب للواقعي. بعد التجربة أعطت الشاشة توزيع صوت عالي ومستوى صوت وجهير قوي، وبشكل عام تجربة الصوتيات في هالشاشة ما راح تخيبكم. هنا لازم أوضح ترى في غرفة استخدمها مخصصا لهذه التجارب، من خلالها نشوف تسريب الإضاءة، من خلالها نشوف توزيع الصوت لأنها كمان معزولة بشكل جيد، ومن خلالها نقعد نكرف في الشاشة اختبارات، وبالتالي يجيكم مراجعة من عندي تعرفوا أنها كاملة بإذن واحد أحد والكمال لله سبحانه وتعالى. على الأقل كل النقاط اللي يمدينا عليها نتممها، ولو في شيء بالكم آخر قولوا لي في التعليقات. الحين كمان لازم أذكر أن الواي فاي مدعوم والبلوتوث مدعوم بنسخة 4.2، والمنافذ أكيد قلت لكم منفذين 2 ومنفذين 2.1 كلهم HDMI.
منفذين كمان USB، ومنفذ شبكة، ومنفذ اوبتيكال اوديو، وكل المنافذ اصلا انتم قاعدين تقروها امامكم. الريموت اللي جاي مع الشاشة أصغر شوي من أول، والأرقام صار لها زر اختصار يتفعل على الشاشة، وفي إضاءة LED تشتغل في الإضاءة المنخفضة، وهنا تعرفوا أن يمديكم تعرفوا الزر حتى لو ما في نور. برضو الريموت فيه اختصارات زي زر الأوامر الشخصية حقت جوجل، وزر دخول تطبيقات المحتوى المرئي بشكل جدا سريع. الشاشة تدعم مساعد جوجل الشخصي، وفيها ميزة مرة مفيدة، وهي لو ضاع الريموت تقدروا من الأوامر تقولوا Find My Remote، وعلى طول بيطلع لكم صوت تنبيه من الريموت نفسه عشان يوضح لكم مكانه. شاشات السوني A95K راح تتوفر قريبا في السوق السعودي، فأول ما توصلني تفاصيل التوفر والسعر راح أضيفها في وصف هذا الفيديو، فخليكم متابعين ودائما بتعرفوا كل جديد أول بأول، وبحدث الأسعار وقت التوفر، وإن شاء الله بضبطكم في كل شيء. فوش رأيكم بهالشاشة؟ أمورها رايقة؟ تحسوها أنه شيء مرة قوي؟ بالتأكيد هي واحدة من الخيارات الممتازة، وأحس أنها بالفعل أحد الشاشات المؤهلة تكون شاشة ألعاب السنة. فقولوا لي في نهاية الأمر والفيديو وش رأيكم في جميع أنواع الخصائص اللي اختبرتها. نهاية الفيديو كل فيديو سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليكم من الكهف. أشوفكم على خير بإذن واحد أحد.